السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بألف صحة وخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عاجل خلاص القضية تتكرر تاني، واحمد خيري هو صاحب القضية المرة دي، ويقود النادي الاهلي للفوز على نادي الزمالك في مباراة قوية جدا في قمة الجولة السابعة من الدوري كرة اليد. طبعا زي ما احنا عارفين ان كرة اليد 14 جولة، اللي بيفوز طبعا بيبقى اعلى نقاطا هو اللي بيفوز ببطولة الدوري. النادي الاهلي قبل الماتش ده كان عنده 24 نقطة، اللي بيكسب طبعا بياخد 3 نقاط. الزمالك كان المركز الثاني عنده 22 نقطة، فبالتالي بعد الماتش ده الاهلي بقى عنده 27 نقطة، ونادي الزمالك بقى عنده زي ما هو طبعا رصيده 22 نقطة. طبعا المباراة كانت مثيرة جدا جدا وكانت قوية جدا جدا، كانت ندية. كان النادي الاهلي متفوق في اجزاء كبيره جدا من المباراه، كان وصل الفرق لاربع نقاط، لكن الزمالك قدر يعمل رومونتادا ويرجع الفرق النقطه، وبعد كده قدر يتعادل. ولكن النادي الاهلي طبعا كان زي ما بعودنا القضيه ممكن. وفي الدقيقه 29 و50 ثانيه احمد خيري بيتولى هو القضيه ويحرز الهدف رقم 26 لتنتهي المباراه بفوز النادي.